السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين. النهاردة أنا بكلمكم في افتتاح الاستوديو أو الكوشن الجديد اللي هنا في مركز مدينتكم حمادة. طبعا ده خاص باستوديو صوت المصريين، برنامج صوت المصريين المذاع على قناة صوت العرب الفضائية، ترددها 12562 رأسي. واحنا من المكان ده قدمنا حلقات كتيرة جدا خاصة بمشاكل الناس واستضافة مواهب فنية وحاجات كتيرة احنا قدمناها من خلال برنامج صوت المصريين على مدار 4 سنوات. طبعا واتشرفت بإضافة زميلة جديدة أستاذة ياسمين عثمان هنا من كوم حمادة. عايز أقول إن الاستوديو او هيوفر على حضراتكم الانتقال خصوصا وجه بحري الى محافظه القاهره، هيبقى اختصار ليكم هنا في الوقت والمجهود. امكانيه هنا مميزه جدا، موجود كل شيء انتوا محتاجينه هنا في الاستوديو. بادئ ذي بدء احنا هنتكلم مع بعض عن موضوع الاكل في رمضان، لان ده مهم جدا ويهم ناس كتيره. ازاي انت تقدر تعمل توازن صحي او اكلك يبقى صحي في رمضان، خصوصا مع فترات الصيام الموجودة في رمضان. الصيام على فكرة صحي جدا، يعني الصيام مبدئيا ده شيء صحي جدا، خصوصا ان كمان الاجانب او اوروبا بقت تركز على موضوع الصيام المتقطع، تمام، اللي هو دايما تصوم تمتنع عن الاكل والشرب مدة طويلة، لأنه بيحصل التهام ذاتي للخلايا الميتة جوه جسمك وإنتاج طاقة جديدة أو خلايا جديدة. وبتيجي في نهاية فترة الصيام بتحس بجوع. الجوع هنا بقى المشكلة إزاي تديها قدر البسيط اللي هو اللي يدي حافز إن الخلايا تنتج طاقة وتنتج خلايا جديدة ودم وكرات دم بيضاء وحمراء، من غير ما تدي أكل زيادة عن اللزوم تتحول من شيء ايجابي لشيء سلبي، ارتفاع في ضغط الدم وارتفاع في السكر، وانها تؤدي لمشاكل صحيه. طبعا احنا هنكون مع حضراتكم برضو، هنمد على صفحتنا الموجوده على الفيسبوك سواء باسم الاكونت الشخصي عز الدين درغام او البرنامج التلفزيوني صوت المصريين، او على اليوتيوب باسم قناه الاعلامي عز الدين درغام. هنبقى ننزل عليها تواليا حاجات خاصة بالأكل والشرب والحاجات المهمة وإيه النصائح اللي ممكن تتبعها في رمضان. ده إحنا بنسميه هو طبعا مش تدخل في الطب أو خلافه، ولكن إحنا بنتكلم عن غذاء صحي، إزاي تتغذى صحيا في رمضان. وشكرا لحضراتكم المتابعة، ونلتقي في حلقات قادمة بإذن الله تعالى.